السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الأصدقاء، مرحبا بكم في هذا الفيديو الحصري اللي غادي نشوفوا فيه الطريقة الصحيحة باش تعرف أن سيارتك ولا السيارة اللي غادي تشريها ما عليهاش الحجز وما عندهاش مشاكل بخصوص الحجز، يعني كتكون عليها مولاها كريدي او لا مولاها شي كريدي من بنكه او لا داير شي حاجة وكيكون عليها الحجز، او لا عليه مثلا ضريبة وعليها الحجز. كتجي انت يعني ناوي تشري الطوموبيل ديالك، كتجي كتقلب، كتحك كتشريها. لا، في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشرح لكم الطريقة الصحيحة عبر الانترنت، وهذا الشيء اللي غادي نشرحه لكم دابا يمكن لكم ديروه من الهاتف ولا حتى من الحاسوب ديالكم، نفس الشرح، وغادي نبسط عليكم بواحد الطريقة سهلة سهلة جدا. اول حاجة غادي نخلي لكم الرابط اسفل الفيديو، تدخلوا اسفل الفيديو ديالي في الوصف غتلقاو واحد الرابط، غتكليكيو عليه وغادي تدخلوا لنيشان. ولكن قبل غادي نحاول انني نشرح الاخوان شنو واقع في هذا الفيديو هذا. هذا الفيديو هذا بغيت نفيد الاخوان اللي كيشريو سيارات جداد، اللي كيمشيو مثلا عند شي واحد وغادي ينويو يشريو سيارة من عنده. قبل ما تشريها من عنده، يعني انت يعني كتلحق على نيتك كتشريها، وملي كتعطيه الفلوس وكتبغي تكاتب معاه او دير الوكالة معاه او دير بهادشي، ال système ما كيدوزهاش وكتكون عليها الحجز. يعني مولا هذيك السيارة كيكون عنده مشكل او لا عنده مثلا كريدي شادو ودار يعني السيارة كضمانه على ذاك الكريدي اللي هاز، او لا عنده مشكل ديال الضريبه. حتى الضريبة اصدقاء ديالي، اللي ما كيخلصهاش في واحد المدة هذه la patente، حتى هو كتكون عنده مشكلة وكيتم الحجز السيارة ديالو. اذا قبل ما نطول عليكم بزاف، ما يكونش الفيديو كبير بزاف، راه نعرف ان الانسان كيمل. الفيديو اللي قلت لكم غتلقاو الرابط اسفل الفيديو، ملي غادي تدخلوا له غتلقاو الموقع ديال نارسا على هذا الشكل هذا كما كتشوفوا دابا حاليا قدامكم هنا. يعني بلا ما نكثر عليكم انايا وتدخلوا هنايا الموقع وتبقاو تقلبوا، ديروا خدمات service، اتصل بنا، الرخصة كذلك، درت لكم واحد الرابط ساهل، ها هو هذا الرابط هذا اللي غتلقاوه ان شاء الله اسفل الفيديو. اللي غتدخلوا في الفيديو اللي غنحط لكم هنا، تلقاو اسفل الفيديو ان شاء الله، وغادي تدخلوا لهذا الرابط سميتو اطلاع على وضعية التعرضات. اول حاجة هنا كتختار ال véhiculaire، الا عندك مثلا طوموبيله كتختار véhiculaire يعني، ولا عندك remorque، camion ولا رموك، كيدخل داكشي ديال رموك هنا كيعطيك. المهم حنا عندنا السيارة بحال ديالنا، عندنا السياره، غتجي هنا وغادي دير ال matricule ديال الطوموبيل ديالك، وغدير هنايا الالف ولا باء ولا دال ولا هاء ولا واو على حساب النقطة اللي عندك نتايا، ولا حساب ايضا ال matricule اللي عندك. كدير ال matricule ديالك هنايا، في الحالة ديالي انا عندي ال matricule ديال السيارة ديالي، وغادي نشوف يعني واش عليها الحجز ولا ما عليهاش الحجز. المهم انا عندي الف سين، انا كتكون واحد قاسم، وغندير je suis pas un robot، انا لست بروبوت، انا ماشي يعني انا انسان ماشي روبوت. هنا غادي ننتظر شوية على حساب ال connexion اللي عندك ولا حساب ايضا الموقع اللي كيكون هنا كتشوف، وعاد دير recherche. في الحالة ديالي كما كتشوفوا السيارة ديالي حاليا راه كيدير recherche هو، ولكن déjà درت انا ال recherche وعندي ملي كطيك بالخضر يعني السيارة ديالك راه ما عندهاش الحجز، ولا عطاك بالحمر يعني السيارة ديالك راه عليها الحجز وعندك مشاكل، ولا ديك السيارة اللي انت اللي باغي تشريها فيها المشاكل. كتمشي وكتسوي الوضعية ديالك مع السيد اللي يعني غتشري من عنده، ولا حتى دوك تشوف الحجز حتى شنو داير، واش عندك كريدي ولا عندك ضريبة ولا عندك شي حاجة، كتسويها وكتولي عندك ان شاء الله الامور مزيانه. كما كتشوفوا على حساب ال connexion انا déjà درتها le véhicule est possi يعني قالت يقول لك le véhicule est possibilité، فهمتي؟ يعني ان هاد السيارة يعني غير موجودة في الحجز. كنتمنى انكم تكونوا بخير واستفدتوا من الفيديو. الا كنتي اول مرة كتشوفنا ما تنساش الاعجاب بالفيديو ديالنا والاشتراك في القناة وفعلوا زر الجرس باش توصلوا ان شاء الله بالجديد.